عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف عاملين البنات؟ لاباس عليكم؟ صحيحة لاباس. ومع هذا الوقت ديال البرد ومع الكحة ومع هذا تقلب الأجواء، اليوم جبت لكم موضوع جديد ووصفة طبيعية ديال الكحة، وكتصلح الوليدات الصغار والكبار. ونبداو مباشرة في المكونات ديالها. البنات الا وريتكم المكونات ديالها ربما غادي يجيكم غراب شويه، ولكن هذه راه انا جربتها على وليداتي والحمد لله هي وصفه طبيعيه وما فيها حتى شي ضرر لا على الكبار ولا على الصغار. وراه كتشوفوا البنات ان فوا تيجيهم الكحبه وكتشربوهم، هذا انا نصاوب لكم على شكل بحال السيرو ديال لا فارماسي اللي كيتشرب، ولكن هذا طبيعي، ما فيه لا مواد كيميائيه، ما فيه لا مكونات اللي هي مضره، فيه غير مواد طبيعيه. الا وريتكم المكونات ربما غادي تقولوا كيفاش زعما غتجيكم غريبه الحلوه. المكونات ديالها باختصار البنات انا غادي نوريكم. هذه واحد الحلوه كتباع في الحوانت، ها هي الشكل ديالها، شوفوا مزيان الشكل ديالها، هي راه دايره بحال الفليو. انا غادي نوريكم الشكل ديالها لداخل. الشكل ديالها خضر، كتعطيو فيها واحد النكهه ديال الفليو مجهده بزاف. ها هو الشكل ديالها كيف داير لداخل، هي هذه. المهم المكونات ديال هذا السيرو اللي غادي نصاوب ديال الكحه، وهذا السيرو باش زوين ان فوا كتعطيو الوليدات صغير الا كانت عندهم الكحبه ناشفه، راه الغد دابا تشوفوا الصدر ديالهم كيبدا يخوى من هذيك التنخيمه حاشاكم، ومن هذاك النيوف اللي كيكونوا سايلين كينشفوا وما كتبقى لا كحبه لا والو. كيعرقوا فيها هذه الوصفه، كيعرقوا فيها خصوصا الا كانت هذه الكحبه يعني المصادر ديالها بكتيريا. عندكم هاد الحلوه تقريبا نتوما، انا غادي نعطيكم هاد المقادير اللي غادي نستعمل. نتوما الا بغيتو تضيفوا الكميه ضاعفوا الكميه ضاعفوها. تقريبا كديروا 2 4 6 8 10 ديال الحلوات. هادو راه رخاص زعما في الحانوت، يعني ماشي غاليين. كديروا 10 من هاد الحلوه، وكديروا 4 ديال هولز راه معروفه البنات، معروفه كتباع في الحوانت، حتى هي فيها واحد النكهه ديال الفليو. انا علاش جبت لكم هذه الحلوه؟ لاني جايبه واحد المواد اللي هي شويه مره، بحال سكينجبير خضر، ثومه 3 دريسات ديال الثومه، وقرنفل واحد بحال معلقه صغيره ديال القرنفل. هادو شويه بحال كيطلقوا ديك المروريه ديالهم، ولكن اين فوا تنديروا هاد الحلوه اولا فيها واحد الفليو اللي هو طالع، يعني فيها نكهه حلوه وفي نفس الوقت فيها هذاك النكهه ديال الفليور. وهذه حتى هي هكاك. وغادي نحتاجو كذلك تقريبا واحد نص كاس ديال العسل الحر، وغادي نحتاجو نص كاس تقريبا ما كاملش ديال الحامضه معصره. المهم نبداو على بركه الله. البنات اول حاجه غادي نحط هذه الحلوه، ماشي غادي نحطها في حمام مريم، غادي تذوب ليا وغادي نرجع معكم. يلا البنات ملي داب، شوفوا البنات نوصيكم واحد الوصيه. هذيك الحلوه ملي ديروها في حمام مريم غادي ديروا معاها نص كاس ديال الماء طايب في هذيك الحلوه، وعاد ديروها في حمام مريم، وكتبقاو تخلطوا حتى كتولي في هذا الشكل. وراه عرفتي البنات طالعه منها واحد الريحه، انا بعدا حرقتني في عيني واحد الفليو، عرفتي طالع مجهد بزاف، وانا خصني غير بهذه الكميه قليله لانها مجهده بزاف. هي اللي غادي نزيدها في المحلول اللي غادي ندير، داك السيغو اللي غادي ندير ديال الكحبه. اذا البنات نبدا الخطوه الثانيه. الخطوه الثانيه هو غادي نشد واحد الكاسرونه وغادي نحك فيها هاد شويه تقريبا نص ديال هذا، ما نديروش كامل لان يعني هو شويه مجهد حار. تقريبا نص الكميه ديال هذا. والا بغيتو ديروا يعني سيرو يكون فيه يعني بغيتو بزاف ديروا الكميه كامله، انا غادي ندير غير النصف ديال الكميه. هذا سكينجبير طري، كتعرفوا البنات سكينجبير راه ليه واحد المميزات طبيه بزاف والامراض اللي في الانسان، وكيقضي على الكوليسترول، وعنده فوائد جماليه، وعنده سكينجبير معروف. صافي البنات انا تقريبا درت النصف ديال الكميه.
وغادي نحك هاد 3 دروس ديال الثومه على سكينجبير. اذا البنات انا حكيتهم. عرفتي ما نقولش لكم البنات الجهد ديال هذيك الحلوى، عرفتي الكوزينه ولات كتشم فيها الريحه ديال الفليو بزاف مجهده، هذاكشي علاش درت كميه قليله. ونزيد البنات واحد المعلقه صغيره ديال القرنفل. ومن بعد البنات انا طيبت الماء هنايا وغادي نزيدو على هادو. البنات انا درت الماء طيب بحال غادي نعمرو في اتاي، وهذا ما غاديش نطبخو. علاش؟ الا طبختو غادي يمشيو منو المنافع. راك عارفين الحاجه ملي كطبخوها بزاف كتمشي منها المنافع. غادي تخليه يتنقع تقريبا واحد ربع ساعه ولا نصف ساعه حتى يطلق داك السكينجبير وقرنفل والثومه، يطلقوا داك لا تيكستور ديالهم وداك الفوائد ديالهم في هذاك الماء. ونرجع معكم البنات انا رجعت معكم. ملي كبيت الماء طيب على سكينجبير وقرنفل وسميتو الثومه اللي حكيت، خليتهم البنات حتى شويه. المهم راه برد دابا، وغادي نكبوها البنات على هذيك الحلوى وهولز اللي كنا دوبنا كنديروا لها هكا. عرفتي البنات طالعه واحد الريحه ديال السكينجبير والثومه ومع ديك هولز فيها فليو. عرفتي والله العظيم الا زوينه، واحد المذاق باين. المهم انا غير الريحه ديالها باين زوين وفيه فليو بزاف. المهم البنات انا نقول لكم اشنو غادي تزيدوا في هاد الوصفه. تقريبا قيمت 2 معالق كبار ديال الحامض، وغادي ديروا البنات 3 المعالق كبار ديال العسل الحر. صدقوني هاد البنات راه هاد الوصفه راها زوينه بزاف، وفايته جربتها انا لوليداتي. كانت عطاتها لي واحد السيده قالت لك وليداتها كانوا صغار حاشاكم مخنخنين وضاربهم البرد، وقالت لي يا اختي انا هذوك السيروات ديال الكحبه كنخاف يضروهم وهذاك الشيء. قالت لك غير شي وحده عاوتاني عطات هاد الوصفه صايبتها، قالت لك دقه بطله مع في هذاك سكينجبير والثومه ما كيبقاوش يبانوا في هذا المحلول. وصافي. وعلاش لا ملي السيده جربتها وجات معها مزيانه قالتها ليا، قلت حتى انا فايت درتها الصراحه، فايت درتها العام اللي فات. ولادي عطيتهم شي نهار ولا يومين كلشي كيقول لك ماما ما بقاتش فينا الكحبه، ماما ما بقاش فينا هذاك لي زيغيتاسيون ديال لاغورج، يعني داك التحشريجه اللي كتكون في الحلق بحال ضاربهم البرد. وراه زوينه هاد الوصفه البنات، صدقوني غير جربوها راه ياخذوها ما فيها حتى شي ضرر لا بالنسبه للكبار ولا بالنسبه للصغار. هانتوما البنات كيف كتكون كي كيكون المحلول ديالها. ونوصيكم غادي تجيبوا واحد القرعه بحال هاد الشكل، بحال هاد الشكل هكا. انا هاد القرعه راني عقمتها، غسلتها وعقمتها في البخار، وغادي نكب عليها هاد السيرو اللي صايبت. ها هما البنات، هو هذا على هذا الشكل السيرو. والمذاق ديالو راني ذقت دابا واحد شويه منه. والله البنات الا المذاق واعر. عرفتي في داك المذاق ديال الثومه والسكينجبير ما باينين. شوفي واحد لوغو ديال فليو وديال داك الحامض زوين بزاف. المهم البنات صدقوني هذا السيرو راه غادي يحيد لكم الكحبه والبرد الوليدات الصغار وداك الميكروب وداك التخنخيل، داك التنخيمه اللي تتخرج حاشاكم في خضره. وعارفين بان الثومه راها انتيبيوتيك، بان راها مضاده للميكروبات، طبيعيه ما فيها لا ضرر لا والو، وكتزيد المناعه للوليدات الصغار، وراها كتقتل حتى دوك الدويدات ديال الامعاء. وغير صاوبوا هذا السيرو البنات، بحال دابا الدراري الصغار فوق عامين
تاع عام ونص، من عام ونص الفوق غتعطيو معلقه صغيره 3 المرات حتى 4 المرات في النهار. ما فيها لا مواد كيميائيه، ما فيها لا كحول، ما فيها لا شي حاجه كدوخ. وبالنسبه للناس الكبار ممكن ياخذوا حتى ل5 حتى ل6 المعالق كبار في النهار بعد الاكل. وراه زوينه البنات صدقوني، راه فن. غادي تشدو غادي تحطوه في واحد البلاصه بارده، غادي تحطوه في واحد البلاصه بارده، واشاك فوا غادي تعطيوه لوليداتكم واي واحد مريض يشرب منه. كنتمنى ان شاء الله نكون فتكم ونكون خفيفه الظل على المسامع ديالكم. واللي عجبو لا فيديو، انا راه دائما ان شاء الله معكم بالجديد. اللي عجبو لا فيديو يدير لي لايك واشتراك ومشاهده، وشكرا ولكم جزيل الشكر. راه الحمد لله والله العظيم بالمشاهدين رحنا تنطلعوا حتى حنا تنجحوا. وحنا دائما كنتمناو ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن ديالكم ودائما معكم بالجديد. وشكرا لكم على حسن المتابعه ديالكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.